السلام عليكم حبايب قلبي، شكو شغلكم معكم علي العراقي Gaming بحلقة جديدة من لعبه ماينكرافت. اليوم شباب جيتكم فيديو جديد وحلقه جديدة ما ادري بعد. شباب، اليوم فرحان كلش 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 كلش، يعني فرحان بدرجة ما توصف. قولوا لي ليش؟ وصلت 191. لا، اي هم افرح بيها، بس عادي، بس هي مو، لا مو هي. فعلت المنتدى وفعلت، يعني اقدر احط صوره مصغرة واقدر افتح بثوث واقدر كل شيء اسوي هسه بعد. يعني صرت ملك، لا مو ملك اليوتيوب. لا، وين حميت، اروح اشرب مي واجي. okay شباب، خلونا نجرب على المقطع. جيناكم سيرفر سوبر كرافت. اخر حلقة هنا وقفنا يم البيت، واليوم حنروح رحله كهفيه ونبني محل الخشب. وقبل ان نبدا، لايك واشتراك وجرس التنبيهات، ويلا نبدا الفيديو على بركة الله. يلا شباب، متحمس اليوم، حماس فوق. يا شباب، اول شيء، اخر حلقة هنا توقفنا يم البيت. خلينا نشوف شنو الموارد اللي عندنا، لان نسيت، صار لي ايام ما طاب للسيرفر، ماكو تعديلات، ماكو يعني. ف عاجبني كهف، خلف الكواليس حفرته، فخل نروح له. عندنا mode night vision، يعني وضعنا لوز. اليوم نجمع iron على diamond، بلكت يا رب هاي الحلقة تفرجها ب diamond، يعني لا نهائي. وين هاي الحفرة؟ اكيد هاي. وين هاي؟ وين؟ بس شباب خايف. لا والله مو هي. قد جمعت من هذا تيف، ما شو اسمه، تف تفلة. اوه، هذا وين نزل له هيج. لا والله عم نخاف ال damage، شيله. نزل له هيج مثل الاول. اسمع الصوت المرعب، بس خلنا اوطي صوت، اوطي، ما ادري نصي، انت تحكي كل اللغات. okay، نصيت صوت اللعبة، فخلنا ننزل هسه على راحتنا. انزل انزل يا حبيبي. شباب، اخيرا فعلنا المنتدى بعد عناء دام 3 اشهر او 9 اشهر. فعلنا المنتدى، يعني اقدر احط صورة مصغرة. اخيرا راح الناس يقدرون. او coal، جيب ال coal، جيب، نحتاجه بس بعد يوم موسى. يعني ال pickaxe مالتنا حينكسر، ف GG حبيبي. بلكت اليوم رب العالمين يفرجها بينا، نلقى diamond، يا رب يا رب. شكرا على دعمكم الاسطوري بالحلقة اللي فاتت، دعم كلش اسطوري. قلت هاي يعني ماكو دعم اليوم، راح يسحبون علي، بس انتم ما قصرتوا وياي، وشكرا يا متابعين الاساطير. ايش كنت بقى بعد؟ لا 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 لا. وين يا شباب؟ ننزل بعد شوي، منا نطلع، منا نصعد. شفت تشعب وما يسمونه، ف شفت شي ازرق شباب. هل تتوقعون diamond؟ يلا بسرعة، من سيربح ال diamond؟ تتوقعون diamond او lapis او شيء اخر؟ بداية اسطورية، راح ابكي. يعني شنو هاي؟ يعني شو حظي full شباب، ما اقدر اكسر. يلا خليني اكسر كاف على بس. شو الدراما؟ خلو تتولد الدراما. جيب اول diamond ه، جيب ثاني diamond ه، ثاني diamond ه يا حبيبي. والله شباب، هاي يمكن هاي نادرة، هاي يعني اعرفها. ف نشوف من حنفوت على بالها برتقالة وطلع قبل على redstone. الله يا الله، السلام عليكم. اكو فتحة gold، ناخذ ال gold هنا كله واحد واحد واطلع قبل. شو عندك؟ ما ادري شنو هاي. كهف، كهف، بطن كهف. هل راح نلقى diamond؟ ما ادري، بس لازم اعتقد لازم ننزل طبقة deepslate، وانا ندير هالطبقة وين. ف يمكن من هنا، مو من هنا. وين جينا؟ انا تيهت. شباب، what، ما هذا الشيء؟ شفتوا شيء ازرق يلمع. اخ يما، والله اقسم يعني بيبي اسالفكم. جيب جيب، يعني ما تتصورون ردة فعلي. خلينا نكسر هاي ال diamond. اوه شباب، صرت ملك ال diamond. هاي شباب، الحلقة هاي توصلوها والله 25، 30، لا 30 like. هاي الحلقة توصلوها 30 like، والله اذا انتم صدق قدها وصلوها 30. جيب جيب ال iron، جيب ال iron، جيب ال iron. صدق اكو بعد diamond ورانا شباب، قد نرجع ناخذ. اوب، شوف شوف شوف، والله 30 like وصلوا هاي الحلقة. فتجيب ال diamond يا حبيبي. اوه، هاي وحدة ثانية، تعال، ما خاتله. جيب شكد حسه صار ويانا. خليه هنا. اوه، 11، 11، 11، 11 يا حبيبي، 11. ماكو هنا، فخلنا نطلع من هنا. سووا 35 like عادي. لا، يلا 35 like احسن. يعني ليش هيجي؟ ليش؟ ليش هيجي حظ full؟ ليش؟ يعني بس انا كمان، بس انا محظوظ وحيد بالعراق يا اخي. او ايش؟ شو حطلع من ماينكرافت؟ اطلع. What the، what the، what the؟ ما اصدق، انا ما اصدق شباب. كم فعل creative اني وما ادري بالدنيا وين. والله خاف يعني والله. جيب ال diamond، لا، جيب ال diamond لك، جيبها مستحيل. Oh shit، what the، what the، what the، what، what، what the؟ شنو شباب؟ يعني ما اقدر احكي، بس طول iron جيت على iron، ما جيت على diamond. والله تريدون تصير، تريدون جيت على، جيب ال diamond لك. جيب، جيب ال iron عمي، مالي diamond. هاي خلصت، خلصت الحلقة شباب. يلا يا سلام عليكم. لا كذي عمي، وراي، تعال تعال، اطلع اطلع، ما وقف وقف، بس دوس break. جيبي gold شباب. ال pickaxe، ال pickaxe، لا ما اقدر اسوي عادي pickaxe diamond ي، بس نأكد عندنا خشب ام لا. اي عندنا. ف رحلة الى ال diamond او رحلة البحث، هاي احلى وعند رحلة كهفية اروح. يعني شباب، طول مسيرتي بالماينكرافت ما الاقي هيك كهف رهيب. هاي ماينكرافت تحاول تفرحني بال150، 100، عفوا، 190 مشترك او شيء ثاني. كيف من هنا جينا ولا لا؟ ما ادري شباب، ذاكرتي ضعيفة، ذاكرتي بيض. ممكن جينا من هنا. خلينا نصعد فوق. من هنا جينا، اي، فنصعد نجمع لنا شوي iron بعد. جيب ال iron، جيبه، ما يحتاج دايما. السلام عليكم. عليكم السلام، سلام عليكم، وعليكم السلام. diamond. كرم. هاي. كرم. ولا شيء، اخاف هذا لابس. شو شباب؟ هاي diamond ه. راح ابكي، ابكي بكذا، مو بصدق. خلينا نشوف الكهف الرهيب. هل ترون ما أرى؟ أرى redstone فوق رأسي، سأخذ، سنذهب من هنا. diamond، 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 diamond. التنقيب عن ال diamond لحد هسه 20. اخ، وين؟ لحد هسه 20 diamond. ليش هيجي مايكروسوفت؟ خجلتيني. اوه، ذا iron فوق وانا ما جبناه. جيب ال iron فوق راسنا. Run. ايش هيك تخجلون شركة مايكروسوفت؟ والله حتى زي دبلي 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 بعد اكو. شو شو شو؟ والله خاف كده تختم علي، انا ما ينضم علي شيء. لا كاف، ماكو شيء. جيب ال iron. اليوم رحلتنا iron و diamond. يعني اليوم رحلتنا diamond و iron. خلنا شنو؟ diamond. كافي، مليت من عندك diamond، كافي، مليت من عندك. Okay، جيب ال gold هذا كمية، يعني نسوي golden apple. احنا شباب حنحارب التنين ونقتل ال warden ونقتل ال wither boss. بذاك الموسم الاول ما قتلنا بس التنين وال wither boss، فاليوم جينا نختم السلسلة كلها ونفتح لنا سلسلة شغلة جديدة بالبدايات. صعد علاوي، صعد، جيب ال iron. اليوم يوم full تروح diamond، ماكو، ما في مجال. جيب ال iron، جيب. الله شباب، احلى رحلة كهفية سويتها بحياتي، ماكو هيك يعني رحلة كهفية اسطورية. ولا شوف هذا ال iron اللي فوقانا شباب، هاي الجامعة. 24 diamond من رحلة كهفية واحدة. فنروح البيت ونرجع لكم. Let's go، وصلنا البيت. هسه شنو؟ نتدرع diamond. نتدرع diamond شباب. ما ادري ليش يعني، بس انا الوحيد طاب بال server، ما حد طاب وياي. ليش هيجي؟ ليش؟ انه ناخذ جيب ال chest plate، جيب البنطلون، جيب ال boot. خلصنا diamond، فلسنا، كنا فرحانين. عمنا مخليه مو اشرف لي، بس المهم diamond. يلا اي عضو يطب حطيه ذا دروعه. Okay، بس شنو؟ المحل مال الخشب مالتي راح يكون ال spawn هنا. المحل مال الخشب مالتي راح ابنيه هنا شباب. البيت منطقة هنا، البيت منطقة كلش هنا مزيانة، راح ابني بيتي هنا. فنروح نجمع لكم خشب ونجي خلف الكواليس. وهسه رجعنا الى البيت الجميل اللطيف. ما ادري ليش ما استعملت ال axe ال iron، قضيتها كلها بالحجر، سويت ثلاثة بالحجر. فعوفنا من هذا الكلام وتعال خلينا نبني المحل شباب. لا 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 لا، نبني لا لا لا، هو محل بسيط مال خشب، فنبني بالأعمدة. شباب شوف من دخل يمي، اليكس. هلا شباب. هاي وينها شباب؟ دخلت بال server قبل شوية، فخلنا نحط لها الدروع، تاخذ اثنين تستفاد بهن اكثر. شو هذا؟ لا جيب ال axe، هذا ابوي يدافع عنه. و نورت. شكرا علي، نورت ال server و bye bye. ابدا منا. تعال تعال، عندي عرض لك، عندي عرض لك. ارجع ارجعي، عندي عرض لك. تملين المحل مالتي وين هاي؟ بس وقفي لي المحل مالتي مال خشب، ليش تملي لي متروس خشب اريد القاه، بالمقابل اعطيك 10 diamond ات. والله ما دلينا على الكهف. ليش على الكهف اللي لقيت بيه diamond؟ شوف diamond كله. اياي يلا جمع القيامة. غير انت تسوي لي الصناديق. ايوه اسوي الصناديق وانت بعد. شباب شلون قطيناها قطة؟ ولك كذب ماكو شي. احسن خطة شباب. خلينا نسوي لنا، نجيب لنا شو نجيب؟ صناديق. بس صندوق واحد لا عم نجيب لنا بعد. محل الخشب شباب، هذا محل صغير، هو محل خشب يعني مش شايفينه سوبر ماركت. 1 2 3 4 و let's go. نحط واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا، واثنين فوق. شلونه؟ محل ترتيب اسطوري. ف افتح لي crafting، على بعد شو تجيب؟ انا اقول لك شو اجيب. اول مطلب تريد stack؟ اكثر من stack، تملي لي الصناديق كلهن، 7 صناديق. 7. ادري ايش بيك؟ ما ادري، انا قلت ليش قلت لي ايه؟ لازم تعطيني 20 diamond. يلا ان شاء الله بالاقساط. ايه. ايه يلا. خلينا نفتح سوينا خط بسيط. راح نبني لنا مزرعة بسيطة تسليكية لحد ما نضبط وضعنا. عندنا حجر هذولا بس خشب. شو الكتكوت وين طب يطلع؟ عم يطلع. هاي crafting، هذا لحم يا علاوي. okay. هو ما حط الوحوش؟ لا. شو تجيب هسه؟ جيب لنا ال hoe. وين ال hoe؟ ال hoe شنو؟ هذا ال hoe اللي يزرع الزرع. سوينا بالحجر، ما نحب نصرف. علاوي غير سوى بقيت ماي وتجيبه. انت عقلك شبيه؟ وين هذا bucket؟ okay، شوف لنا بحيرة قريبة من هنا، نسوي infinity water. ماء لا نهائي. جيب، حط، جيب، حط. يعني اليوم مزرعة full. احط هاي هنا، بقالنا بس شوية. وين رجعت المية علاوي؟ Let's go. خلينا نجيب ال hoe. بي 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 بي. وهذا كله حرثه. ايش راح نزرع شباب؟ ما راح نزرع wheat، لان wheat لازم هواي. راح نزرع بذورقي melon seed. هذول melon seed. جيب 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 جيب. بس احنا عندنا اكل فعادي نحلله كله. جيب melon seed. ازرع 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 ازرع. وضعنا السلوز. فخلينا نروح نشوف اليكس ايش جالس يسوي. انا عندي wheat ات يمكن. شو اسوي بال wheat؟ عمي ال wheat ما يفيدنا، هذا هاي رقي. wheat. رقي فول على حسب الاصول. يلا شوف ايش امور هاي هنا. اقول وين تبنين بيتك؟ اني؟ ايه. الله يعني. ابني هنا انا قريب من منطقتي. ها؟ وهنا شباب وصلنا فلوسنا بلايك واشتراك وفعل جرس التنبيهات، وانتظرونا ان شاء الله بالحلقه الثانيه، العفو الحلقه الثالثه راح ندرع بها netherite جميعا، كلنا كلنا كلنا. وان شاء الله بالحلقه الثالثه راح يجون اعضاء امير ومصطفى العراقي Gaming. هذا قلنا وياكم، شو تقول لهم؟ لا تنسوا like واشتراك وتفعيل جرس التنبيهات حتى نوصل 200 مشترك. ايوه شباب 200 مشترك حتى اسوي لكم فيديو الاسئله مثل ما وعدتكم. بس والله وصلنا الفيديو، ديروا بالكم على نفسكم، ومع السلامه.